ده باينه كده، باينه ولا كده باينه؟ انتوا عارفين انا بدور على الكراتين ده من امتى؟ فتحي النهارده دخلي بالكرتونه دي كده، حرمنا من الغدا عشان نعرف نجيب الكرتونه دي يا جماعه. جبنا كاراتيه اللي بيكسب. الناس مفكراني جاي من بلد. يلا بقى قبل ما فتحي يفتح بقى تكونوا عملتوا لايك وكومنت وكده، يعني شجعونا، ما تنسوش ان احنا بنتكلم عن نفسنا. 80 جنيه يا جماعه الفيديو ده لو وصل ل 50,000 يا ابني استنى يا ابني شخلله. يا جماعه الفيديو ده لو وصل ل 50,000 لايك والله لاجيب كرتونتين، وانا حلفت. انت اللي هتجيبي؟ يعني من فلوس فتحي يعني. بصوا احنا جايبين اللي هو البينك ده، فتحي جايب كرتونه مشكله. بص امسكي الكيس ده. فتحي الكيس. امسكي الكيس ده. اوه يا لهوي تقيل قوي. الكيس اقسم بالله الكيس ده مش هيتفتح الا اخر كيس. لا ده بص انا متحمسه، انا بحب الحاجات دي قوي. افتحي انت ولا افتح انا؟ لا انا. بصوا كل واحد يفتح باسمه. بصوا بسم الله. الله ده الكاراتيه مقلبظه ملزلزه. ايوه عرفتها دي. التاني ايه ده؟ بتغني. دي لعبه جامده قوي قوي. ده نيمو يا جدعان هيفرح بيها فرح. بصوا يا جماعه والله مخسره فيها 30 جنيه. اللعبه دي عشان اشتريها ب 70,000 جنيه. بصوا دي بتبقى ايه، بتركب. ايوه يا ترى بتغني ايه؟ انا شفتها في فيديوهات كتير. بتغني ايه؟ تتلف كده؟ بس كده. الله العظيم لعبه جامده يا جماعه، والله اكتر من 30 جنيه عشان اشتريها. لا والماتيريال حلو، الخامه بتاعتها حلوه، مش اي كلام يعني. تحفه. ايه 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 ده؟ دي لعبه ايه ده؟ هي طب والله جامده. انا كل عيل زي بعض. كل عيل بلعبه يعني عشان ما يتخانقوش. يا ترى بتغني سته انا ولا جده انا؟ هستنى. دي لعبه جامده. كده اغنيتين عشان محدش يتلخبط، كل واحد ليه اغنيه. يا جماعه احنا كبار يعني وكده بس احنا بنحب الحاجات التافهه دي قوي. تفتح هنخش بقى على التقيل. ايوه على التقيل اقسم. بصوا يلا يا فتحي. النبي يا رب انا غلبانه والله العظيم، والنبي نفسي في حاجه حلوه يا رب. يا سلام لو الاقي كده رزمه فيها او موبايل او ايفون بسم الله. انا عرفت هي ايه بس انا مش بحبها، بس قشطه يعني. دي سلايم. بصوا تقيله ازاي. يا ريتني كنت قلت لك ما تجيبش تقيل قوي. عارفين اللي هو شكلها حلو على فكره. هو انت جايباها ليك انت ولا للعيال؟ الصراحه ليه. فين النضارات؟ عايزه البس نضاره. فين؟ بص طلع. طب والله شكلها على فكره دي بتغيظني يا فتحي، دي مستفزه قوي، انا مش حبيتها. لا حبيتهاش. طب والله شكلها حلو. يا جماعه لما تيجوا تنقوا الكاراتيه ده ما تنقوش التقيل قوي ده. التقيل قوي ده سلايم. خدوا بقى الخبره. طب والله العظيم جامد. هعمل جزء تاني لو انتوا عايزين بقى الجزء التاني، نعمل جزء تاني. لو وصلتوا الفيديو ده نتكلم بجد ل 30,000 لايك هنعمل الجزء التاني. يلا. ولو وصل ل 50,000 لايك هجيب كرتونتين. فتحي بيضحي.